اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، اللهم أدخلنا الجنة من غير حساب ولا سابق عذاب، اللهم أدخلنا الجنة من غير حساب ولا سابق عذاب، اللهم أعتق رقابنا من النار في هذه الليلة المباركة، اللهم أعتق رقابنا من النار في هذه الليلة المباركة، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له فضل علينا من النار، اللهم تقبل منا يا كريم، اللهم تقبل منا يا عظيم، اللهم تقبل منا يا أكرم الأكرمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم اعف عنا وعافنا، اللهم اعف عنا وعافنا، اللهم تقبل توبتنا واجبر كسرنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين.